السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وهنايا كان وصلت لي واحد la commande من Shein، وبزاف ديال البنات اللي هضروا عندي الانستغرام وقالوا لي partager معنا شنو شريتي. وهنايا البنات جيت ن partager معكم شنو خديت لوليداتي. انا ما خديتش شي حاجة بزاف، خديت وقيله غير جوج ديال الحوايج. ولوليداتي الصراحة خديت لهم تيشيرتات للصيف، وهاد القميجه عاود خديتها للمشتى، زعما qualité زوينة والثمن كان غير ب 8 اورو. وكنت باش ناخذ جوج غلطت خديت ثلاثه. خصكم ديروا attention بزاف البنات باش تزيدوا واحد. جيت باش نقص وقيله وزدت، المهم حتى وصلوني ثلاثة ديال القمايج. وهنايا البنات كيف كتشوفوا معايا commandé ت ليهم حتى les vestes ديال جينز، وكانوا البنات غير ب 17 اورو. وهنايا كيف كتشوفوا عاود خديت لهم هاد الشورت و sous-vêtements وهاد التيشيرت، وهاد la matière ديالهم فنه يا البنات، عجبت لي بزاف. والثمن ديالهم ما كانش غالي، كان غير بشي 6 الاورو عاود. وهنايا تشوفوا معايا عاود البنات، هنايا خديت جوج، وحده لولدي يوسف وحده لعمران. وغتشوفوا خديت لهم عاود هاد تريكاوات عاود. la matière ديالهم البنات دايرة la matière ديالهم ما عجبتليش بزاف، دايرة بحال ما كتشربش العرق في شكل en fait ما قدرتش نشرحها لكم، mais la matière ديالها ماشي زوينة بزاف. mais واخا هكاك وليداتي عجبت ليهم بزاف وخليت، قلت بلا ما نرجعهم يلبسوهم هكا. en fait كانوا لبسوهم البارح، كانوا موسخين شوية على داكشي، سمحوا لي كيبانوا فيهم شوية ديال les taches. وهنايا كيف كتشوفوا عاود partagé ت معكم les vestes اللي كانوا جاو ليا وسميتو. وكاين les vestes البنات la matière ديالهم فنه وما تقالينش بزاف، المهم عجبوني بزاف انا بعدا. وهاد القميجات كيف كتشوفوا البنات فني نعاود للمشتى، نخليهم لوليداتي ان شاء الله حتى يبرد الحال عام الجاي. وهنايا كيف كتشوفوا البنات الا commandé تو بزاف كيعطيو لكم un cadeau، c'était واحد pinceau، وزعما pinceau زوين، حاجة مزيانه. وغتشوفوا معايا البنات عاود commandé ت شورت وصفيت مع عاود. هادو البنات ديال النضاضر عجبوا لي بالثمن، كيديروا غير بوقيله اورو 25 هكاك وحده. وكيف كتشوفوا هنايا البنات عاود عندي هاد sous-vêtements فنه يا البنات، هاد التوب ديالهم هادو هاد ال short orange و sous-vêtement كحلة فني، la matière ديالهم حمقاتني صراحة والله. خديت عاود جوج لولياتي بجوج عاود. هنايا البنات la commande ما كتعطلش بزاف، كنصحكم البنات ما ديروش بحالي، ما ت commandé وش بزاف خطره واحدة، تبقاو ت commandé و شوية بشوية. عادو الا commandé تو عاود بزاف خطره واحدة كينقصوا لكم عاود الثمن. هنايا كيف كتشوفوا البنات حتى هاد training صراحة زوين، mais la matière ديالو عاود ما عجبتليش بزاف، دايرة كيقولوا لها بالعربية وقيله نيلو ولا، المهم ما كتشربش العرق. في الباكيه هكاك جاو جوج اللي commandé تهم جوج، هادي بال capuche البنات، ودايرين ليها 17 اورو جوج بهم، وما غاديش نردهم الصراحة، نخليهم ما كيبدل فيهم ولدي، راكو عارفين l'école، وما غاديش نلبسهم ليه ملي غيكون الحرارة بزاف، حيت كيف قلت لكم ما كيشربوش العرق. السروال وعاود هادي البنات بلا يدين عاود جات زوينة، وما عرفتش علاش خديتهم حيت déjà خديت هذيك باليدين، ما عرفتش حيت كنت خديت الكبير ولدي الكبير alors خديت له حتى الصغير، قلت ما فيها باس معليش. mais هادي البنات عاود فنه، la matière ديالها حمقاتني، رطبه مع السروال، تيشيرت مع السروال فنه يا البنات. خديت عاود وليداتي عاود بجوج عاود. انا ملي كناخذ الكبير كناخذ اوتوماتيك للصغير، الا ما لقيتش la taille في هذيك الحاجة وتكون عجبت لي بزاف عاد ما كناخذش ليهم بجوج. وهنايا هاد البيجامه تاع البنات حمقوني حتى هما، la matière ديالها كنصحكم البنات. فنين، وحتى الثمن ديالهم ما كانش شي ثمن، وقيله كان شي ب 6 اورو وقيله. المهم البنات، الى عجبت لكم شي حاجة دخلوا عندي الانستغرام، حيت الاثمنه ما عقلتش عليهم بزاف، mais كاينين عندي في سميتو في l'application Shein. دخلوا عندي الانستغرام الا بغيتي تسولوا شي سؤال ورد عليكم ان شاء الله. واحد حتى هاد التريكاوات la matière ديالهم زوينه، عجبوا لي aussi. خديت عاود جوج البنات لوليداتي بجوج. وهنايا البنات عاود هادي خديتها راسي غير ب6 اورو البنات، فنه. كنت خايفة من التوب ديالها، ولكن التوب واعر البنات، والله عجبت لي بزاف. زعما هادشي كامل اللي خديته والله ما ندمت عليه. Qualité مزيانه وحتى الثمن مزيان البنات، وما كيتعطلوش بزاف في باش يوصلوا لكم الحوايج. ما ديروش على العربية ديالي البنات، راكم عارفين العربية على قد الحال. وهنايا هاد القميجه البنات ما عجبتنيش la couleur، فنه mais la matière ديالها بحال البلاستيك. هادي غنردها الصراحه. الا شفتوها في Shein البنات ما تكومونديوهاش، حيت دايرة بحال البلاستيك، هادي غنردها. وهنايا البنات بوركيني فن البنات. كنصحكم تاخذوا la taille ديالكم اللي كديروا la taille ديالكم نيشان، هي اللي خديت انا وقيست وجالي نيشان. حتى البنات حتى في الكسوة ديال وليداتكم، بحال بيجاما. انا ولدي عنده 6 سنين، mais ندمت ما خديتش ليه 7 سنين، حيت جات له شوية صغيره. وسميتو les vestes ديال الجينز، عاود ولدي الصغير عنده 3 سنين، عاود خديت له 4 سنين، عنده 3 سنين ونص، خديت له 4 سنين وجات له صغيره. غن نكوموندي ليه 5 سنين. وفي هادي عاود البنات هادي زوينه، خديتها غير ب 6 اورو ولا 8 اورو. وهنايا البنات المهم الا عندكم شي اسئلة دخلوا عندي الانستغرام ديالي، راني حطيته لكم هنايا. يمكن نكون نسيت شي حاجة ولا على الثمن ولا على la taille ولا، دخلوا عندي الانستغرام ديالي ونجاوبكم ان شاء الله. وهنايا البنات كيف كتشوفوا، الله يخلي لي اختي مسكينه، دارت لي عيد الميلاد. صراحة ما كنتش كاع زعما ما كنتش دايرها كاع في بالي، حيت هاد العام سبحان الله شي ثلاثة ديال les gâteaux اللي داروا ليا والرابع هو هذا. mais فرحتني صراحه، زعما surprise نيشان، حيت ما كنتش عندي في البال، حيت اختي الكبيرة عليا عندها عيد الميلاد ديالها في 12/5، وكانت اختي اللي دارت لي عيد الميلاد قالت لي جيبيها ليا باش زعما نديروا لها عيد ميلاد. انا على نيتي بقيت كنقول لاختي الكبيرة خصنا نمشيو عند اختي حيت نشوفوها، كانت مريضه شويه، ونجلسوا معها، من بعد نخرجوا وليداتنا لل parc وصافي. انا مشيت على نيتي، وهي الاخرى اختي الاخرى كتقول لها جيبي لي فاطمة باش ندير لها عيد ميلاد، وعلى لعبات علينا بجوج. المهم شنو نقول لكم، دازت واحد surprise زوين بزاف، واحد المفاجاة زوينة بزاف، ولقيت تما صحاباتنا بالبندير. كنشكرهم من هذا المنبر، كنشكرهم بزاف بزاف، وكنشكر اختي وكنشكر مهم البنات اللي كانوا تما كاملين. وكنشكركم حتى نتوما البنات اللي كيتفرجوا فيا وكيتابعوني. ما تنساوش البنات الى عجب لكم الفيديو ديالي تبارطاجيوه مع العائلة ديالكم والصحاب ديالكم، وما تنساونيش في les likes. ونتمنى ان شاء الله الفيديو يكون عجب لكم، وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله. كيف قلت لكم البنات، الى عندكم شي سؤال على سميتو la commande ديال Shein، ما عليكم غير تدخلوا عندي الانستغرام ديالي، ان شاء الله غنجاوبكم directement، حيت كنكون بزاف في الانستغرام، احسن من كنفضلوا احسن من يوتيوب. صافي البنات، نخليكم تساليو الفيديو، وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه.